السلام عليكم، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير والنفسيه مزيانه والبريباراسيون غاده في امان الله. في هذا الفيديو غنجاوب على السؤال ديالكم بالخصوص ديال اش من طوناليتي او بيان روجيستر ليتيرير اللي كاين في الغومون اوتوبيوغرافيك لا بواطا ميرفي دو احمد الصفريوي. كلشي كاين اللي كيتغالط لي لو روجيستر دو لونغ مع لو روجيستر ليتيرير. انا دابا غنهضر على لو روجيستر ليتيرير، ولا نهار الامتحان يقدروا يقولوا لك طوناليتي، يعني عنده جوج ديال السميات خاصك تكون ضابطهم بجوج. نهار الامتحان الجهوي قلت لكم انا غير تعرفوا ان القصه اللي معطيه لا بواطا ميرفي وسولوكم على الطوناليتي غتنزلوا على ليغيك، غادي تكتبوا طوناليتي ليغيك. علاش طوناليتي ليغيك؟ حيت لو ناراتور اكسبريم سي سونتيمون. اصلا في هذه القصه ديال لا بواطا ميرفي سيدي محمد مصدعنا بالاحاسيس اللي كيحس بهم، اللي كيحس بهم في الحمام، اللي كيحس بهم مني كيتصنت لعبد الله لي بيسي، مني مني مشبه، يعني كامله عامره بالاحاسيس. وداكشي علاش كنقول لكم انا دائما ملي يسولوكم على الطوناليتي غادي تكتبوا ليغيك. الا قالوا لكم جوستيفي فوتر ريبونس تقدر دير هاد البارتي اللي دايره انا بين قوسين لو ناراتور اكسبريم سي سونتيمون كوم جوستيفيكاسيون لكم كامل الاختيار. داويه مع الناس اللي باغا تضمن النقاط، اللي باغي يفهم ياخذ الراحه ديالو. نفرض انك قريتي دابا دخلتي وقريتي لو باساج، مني ما تكونش قاري لو باساج وغير سولوك في دماغك عرف انك خاصك ملي توصل للسؤال ديال طوناليتي دير ليغيك. الا قريتي وفهمتي مزيان داك لو باساج يا اما غادي تزيد حدا ليغيك تراجيك، يا اما غتزيد حدا ليغيك باتيتيك. وني ليغيك ما تفرطوش فيها. لا بغيتوا النقطه ديالكم في السؤال ديال الطوناليتي ضروري غادي ديروا ليغيك في اي باساج تعطى في لا بواطا ميرفي، لا نقاش. واخا ما تفهم حتى كلمه في داك لو باساج ويكون السؤال 7 ولا 8 سميتو طوناليتي غتنزل على ليغيك، لا نقاش فيها هادي. علاش؟ حيت القصه كامله فيها طوناليتي ليغيك. كاينين دي باساج يقدر يتعطاك حتى نهار الامتحان الجهوي، الباساج اللي مات فيه داك سيدي محمد بن طاهر ولا داوين على الموت تاع شي واحد، ديك الساعه غدير ليغيك تراجيك ليغيك، وني غتزيد حداها تراجيك ليغيك ما تفرطش فيها. هاد ليغيك تراجيك امتى غتكون؟ لو شون ليكسيكال دو لامور، من يكون الحق الدلالي ديال الموت. يقدروا يعطيوك شي سؤال يقولوا لك غولوفي دو تيرم ابارتيان او شون ليكسيكال دو لامور. الا قالوا لك شي سؤال جبد كلمات داخلين في الحق الدلالي ديال الموت خاصها تضرب لك طن في راسك تعرف ان تما كاينه تراجيك، يعني مادام كاين الموت الا وكاينه تراجيك وغتزيدها حدا ليغيك، يعني غدير ليغيك تراجيك، يعني لو شون ليكسيكال دو لامور. ولا يقدروا يعطيوك البارتيه اللي مات فيها لامور دو سيدي محمد بن طاهر اللي مات فيها داك السيد اللي ساكن حدا الدار ديال سيدي محمد. يقدر ثاني يكون عندنا الباساج فيه ليغيك باتيتيك. قلت لكم ليغيك ما نفرطوش فيها، غنبقى نقولها لكم ما عرفتش شنو وقع. باتيتيك علاش؟ بحال مثلا مني زينب توضرات العيالات بداو كيبكيو، لي فام بلوغ، العيالات كيبكيو وكيتغبنوا، يعني مادام كيتغبنوا الاحاسيس خدامه وداكشي مؤثر وشي كيبقى في شي غنقولوا باتيتيك. ثاني يقدر تكون عندنا لا ميغ اي تريست. لا ميغ اي تريست يعني ماما سيدي محمد حزينه ولا كاين الحزن في داك لو باساج، غادي نقولوا راه عندنا باتيتيك. انا عطيتكم امثله هنا باش تعرفوا علاش كنديروا باتيتيك كنزيدوها على ليغيك، وعلاش كنزيدو تراجيك على ليغيك. هادو هما لي طوناليتي او بيان لي روجيستر ليتيرير اللي غتلقاو ليغيك غادي نحطوها، غنقراو لو باساج لقينا فيه الموت وداكشي غنديروا ليغيك تراجيك، لقينا فيه التغبان والحزن وداكشي غنديروا باتيتيك ليغيك باتيتيك ليغيك تراجيك. ما فهمتيش حتى لو باساج دير ليغيك وزقا. نتمنى ان هذا لا فيديو يكون فاتكم. ما تنساوش قبل ما تخرجوا من لا فيديو تكليكيو على جيم، تخليو لي كومونتير للتشجيع وتبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم لو ماكسيموم. والى اللقاء الى فيديو مقبل والى معلومه جديده ان شاء الله.